عاقبوني بدون ذنب وبدون يعني أي شيء. خطأ من الخيام، ما فيها كلام. ممكن ما يصير احط الموضوع بدون ردكم، عقب تزعل تقول لي انت حطيتي ليش ما جيتي خذتي رد اللجنة؟ اليوم اشوف مخلب طبعا للحين ما طلع، انتظرني اروح عشان ما يطلع. لا غلطانين، من اللي يقوله؟ والله ما ادري الصراحة. وش فائدة برضو السؤال هذا؟ انت ليش تجيب لي سؤال انت وانت ما تدري؟ استعدادات اخيرة لشوط النخبة، الشوط الكبير. فتحت البوابات على بركة الله في ختام أشواط هذه الأمسية وإلى كأس ثلاثية قادمة، ثلاثية على الانتصار. الحمد لله بالأول والثاني، بل حضرت الثالثة أيضا أم الكير. مستوى شنو نحب وشنو ما نحب؟ وش تبيني اقول لك؟ شنو يعجبنا وشنو ما يعجبنا؟ اكيد ان اي انسان بيتضايق، سواء احنا وغيره. شنو المريح بالنسبة لنا وشنو يرضينا؟ لا والله خايف. كل ذي مو مهم. اي والله صادق. المهم ان نكون على قدر كبير من المسؤولية، نعرف مهمتنا شنو. وتستخدم القانون علي بالطريقة اللي انت تشوفها. ليش؟ ومو عشان طرح ضايقنا. والله أنا صراحة ما أكذب عليك، ما تناقشنا في الموضوع. أو وجهة نظر زعلتنا ناخذ موقف ونقول خلاص. هذا اللي صاير الآن. مهم نعرف مسؤوليتنا. وأنا كم مرة صحت اللي تكلمت وكذا. مهم ما ناخذ الكلام بصفة شخصية. يعني غلط. غلط. مو صحيح. مهم نعرف ليش مجبورين نجاوب على كل سؤال لطالما احنا في هالمكان. فمن أمن العقوبة وش يصير؟ نقطة مهم نعرفها أنا وأنتم من الحين. الكلام يخلينا نحسم وايد مواضيع. ردوا كلام كثير والسكوت يفتح مجال المليون تأويل. لا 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 لا, لا. وانتوا اختاروا شنو الأفضل بين الاثنين. لا أنا ما قلت، لأنهم ما قالوا لي أساسا. ما في شيء يعني، ما مو عيب ولا هو غلط. صح أكيد. لكن ما أدري ليش. ثلاثية قادمة، ثلاثية على الانتصار، لم يكتفي بالأول والثاني. أشياء نحتاج نقولها. والله في أسماء قوية. وفي أشياء نضطر نقولها. بيهايف، كينجز فليبر، أول واحد. وما يكون عندنا خيار. ماتش مورهالو حق السلطان الأمير سلطان بن مشعل. فش اسمه الشوط يعني في شوية تكافؤ. شوط يمكن يكون متكافئ واحتمال ما يكون متكافئ. بتسألون ليش؟ سمعتوا اسم بيهايف وكينج سليبر وماتش مور هالو واقروا الباقي بعد، بس من حيث المبدأ خلونا في هالثلاثة بس. وأولهم أكيد بيهايف، هو أول واحد أبغي أشوفه اليوم من بعد آخر سباق. وينك هالأسبوع ذي قبل أسبوعين ما ممتاز. وين؟ ندورك بعد السباق. منحاشق بالسباق لازم. مرة. عودي فزاع جاهم من يسار يخطف الأنظار، فزاع إلى خط النهاية السعودي. هذا وارد في عالم السباقات، خسارة وفوز، لكن أعتقد أن كان هذا مستوى بيهايف ولا؟ كان مهم نعرف جواب هالسؤال عشان على أقل تقدير نعرف شنو ممكن يقدم بيهايف مع هالأسماء. لا لا شوف، يجيك واحد يقول لك ان اختبار حصان 4 كسبات على هالمسافه واحسن وقت، ضارب الخيل كلها اللي وياه باستثناء حصان واحد، يعني باستثناء حصان اللي كسب فزاع. اي والباقي كله غالبها وجايب الوقت احسن من الوقت اللي امس. لكن امس اقول لك في اخطاء فنية ما ودي اني اتكلم فيها بالنسبة للخيال والنسبه. مو بيهايف اللي غلط، اللي فوقه الخيال. اي يعني على اجماع العموم. مين اللي تضرر؟ اللي تضرر الحصان، ومن طيبة هو اللي جاء رابع يعني، ولا مركزه ما كان يعني رابع. طيب اليوم الويس نزل عن الحصان عشان ماتش مور هالو ولا انتم نزلتوه؟ مرة كسبان عليه، ويش ذاك اليوم كان مرتبك واجد، متخوف ما يدري وين يروح. والله اني ما ادري يا طويل العمر، ان شاء الله يغلط عليه اليوم بعد. لا اليوم علي علي الميموني من ربعه. بالتوفيق بالتوفيق. انت ازين لك وش؟ الويس ولا علي؟ كلهم كسبوا على حصان. كلهم كسبوا يعني، حتى لو كان خيال عليه سواء علي او ونعمي علي او لويس يكسب الحصان عادي. لو انه اخذ شعبته. فواز في السباق اللي فات ضايقته كلمة اختبار، بس هالكلمة مكانها اليوم. اليوم صدق يوم الاختبار. اختبار واحد جديد يعني يبين، لكن الاختبار بالمسافة هذه بنفس الخيل وضاربها كلها باستثناء راس واحد يعني، وهذه ظروف الخيل كلها طبيعي يعني. حزتها كان باستثناء فزاع مع عادل. اليوم كينج سليبر حل مع خلفك ثاني قبل اسبوعين، اليوم انت على كينج سليبر، شو بيسوي الشوط؟ الله يوفقه يا رب، ما ندري شو يسوي، يا رب يوفقه يكسب. ثاني ورا فزاع مو بشوي. ايه هو بطل، لو ما هو بطل ما سجلنا فيها الشوط، لكن نسأل الله التوفيق لي وللجميع إن شاء الله. لكن خلونا من موضوع بطل أو مو بطل، المسافة البيهايف وكينجز سليبر مهمة في هالشوط. اليوم 1004 أزين كينج سليبر. ب 1004 أفضل من 1200 كينج سليبر، أتوقع أن 1004 1006 أفضل من 1200 أتوقع. والله نسأل الله التوفيق يا صالح، ما بلا توفيق الله. وهو أزين بالله، هو أزين لا أزين صادق أزين، لكن البيهايف كل شيء وارد، ممكن يكسب ممكن ما يسوي شيء. سمعنا ان كان في نية سحب بيهايف اليوم. انا اشوف اذا سجلت ما اسحب، اللي بعطيك المعلومة هذا معلومة خاطئه. خاطئه يعني. انا اذا سجلت شيء وكل الناس يدرون ما اسجل شيء، ما مستحيل اسحب الا في ظرف الاعصار. تبغون نختصر ونقول المرشح الابرز يعني كينج سليبر. لا ماتش مور هالو وكينج سليبر مرشح ثاني. اكيد ان شاء الله جاي، الواحد ما جاي الا باذن الله تعالى يطمح بالفوز مثل الباقيين، لكن نقول يا رب ان يحالفنا الحظ يا رب هاليوم. ليش اقول لك ممكن كينج سليبر ازين من ماتش مور هالو اليوم؟ لانه ينتظر. ولان ماتش مور هالو بياكل من بيهايف، وبيهايف بياكل من ماتش مور هالو. ما ياكل من احد، الحصان بيروح على شعبته بيقومون معك. كان في خير يقدمه. فتحت البوابات على بركة الله، اندفاعة موفقة للأسماء 14 المشاركة والمتنافسة في هذا الشوط. بيهيف يبدأ وكما هي العادة للمركز الأول من المسار الداخلي. اليوم من بيقوم مع بيهايف؟ والله شوف الثقافة هذه صارت ثقافة قديمة. فات لها اليوم بتقوم معه. والله إن شاء الله. بس بتقوم. إيه بس قصر صوتك، اسمعنا ابو ناصر. واضح. يتابع من الخارج لاثال تالنت في المركز الثاني، وأيضا الحضور القادم من فاتلة للمركز الأول من المسار الداخلي وبقوة فاتلة. شوف سرع الشوط ماكو مشكلة، لكن كرباج وكذا هذه أصبحت ثقافة قديمة يعني. الحصان بيمشي شعبته اليوم، بيقوم راس، بيطق إن شاء الله وبيمشي قدام بإذن الله. هل فاتلة بتتركه؟ لا ما تتركه، ما راح يرتاح في المشي. خطة الأحمر اليوم تعطيل بهايف؟ أكيد، ما كلنا يدور مصلحته، أكيد بيمشون معه 100%. بس حاليا في المركز الثاني ويتابعها بهيف. صراحة أنت تعرف كل شيء وجاي تسألني الله يعافيك. ماتش مور هالو وفاتله وبيهايف كلهم قدام. هذه يعني واضحة للجميع، يعني مكشوفة، ما في شيء مغطى، والخيل واضح يعني السريع منه والبطيء، ولكن كلن يرجو التوفيق، والتوفيق عند الله. بعد ال finish تبي تعرف احساسك؟ احساسي خيل السرعة ولا الدخول اليوم؟ لحظة، تو الناس على هالسؤال. وايضا المتابعة من قبل لاثال تالنت، وايضا ماتش مور هالو، وايضا روك ساوند في المركز الخامس في منافسه هذا الشوط وجائزة نادي سباقات الخيل التقديريه. بس مو تو الناس ان نحاول نشوف الباقي غير هالثلاث. بنسلفانيا دوش اعرف بتقرون ان اللي يدربها صقر، بس لا، وما اظن المعلومة جديدة عليكم انها عند خالد، بس الله أعلم ليش ما سجلها باسمه حتى الآن. راحوا دبي ولا الحين صاروا يوم الربوع. يعني قبل التسجيل بعد التسجيل. الله. ولا خايف إن في مواد محظورة؟ لا إن شاء الله ما عليك. ولا خايف إنه مو باسطبلك؟ لا. غريبة يعني. هو مو باسطبلي وخايف. مو باسطبلك هو؟ ها؟ لا. بس أنت اللي تشرف عليه. الله. بس ما تخاف يعني بعدين المرة الجاية تحطه باسمك؟ بنقلب اسطبلي. يعني للحين ما شوف password صح ولا لا؟ عادي. لا والله خايف. ها؟ لا والله خايف. اي والله خايف. لان حصان مو باسطبلك. الله. يعجبني الصريح، جبها من الاخر وخلصنا. إيه؟ لا ان شاء الله امورك طيبة. ان شاء الله. بس اليوم معك خيل، شوف إيه انت جاك تفاؤل بعد الشوط اللي طاف يوم حصان يقدم مستوى جاء ثاني. لسه ان شاء الله. عندها اكثر؟ والله على الله اليوم يبين، اليوم المحك الرئيسي. ما شاء الله. اليوم المحك النهائي. حصان زين ما شاء الله. ان شاء الله. تغير. ان شاء الله. بس اليوم محك. اليوم محك ايه، بس مو لكل الخيل. بنسلفانيا دوتش عيني ليه الحين مو عليه، بس عيننا أكيد على فاتلة ابنة اوفيشال فليم تقود هذه الأسماء في المركز الأول. بهيف يبدأ من المسار الخارجي، وماتش مور هالو أيضا من المسار الخارجي يبدأ التقدم للمركز الثاني بمتابعة من روك ساوند في المركز الثالث. فاتلة وأدت المهمة وخلاص تراجعت، بس اللي أدت المهمة له وين؟ كينجز سليبر وين؟ أظن الحين الوقت اللي لازم نجاوب فيه. السرعة بتواصل ولا الدخول بتغلب؟ والله إني ما أدري يا طويل العمر. تتوقع؟ والله يمكن الدخول. إيه يمكن. يطمنا شوي مع كينج سليبر. حاليا ما أظن نقدر نطمن عليه. لا كينج سليبر والله ما ضاع عليه سباقات قوية، ونسأل الله التوفيق له يا أبوي. أخذت منه يعني؟ إيه أكيد أي سبق يا أخي. بس أكيد أبو فيصل أنت ما جبتها اليوم إلا إن شاء الله إنه فت. والله يا طويل العمر نسأل الله التوفيق. معقولة يتغير كل شيء في لمح البصر الحين؟ أنت تتقبل وجهة نظري عشان أشوف، ها؟ قل. تتقبلها ولا لا؟ ها؟ قلها. بيهايف ما أتوقع بيسوي شيء اليوم. بياكلون. تبقى وجهة نظر. يعني تتقبلها. تبقى وجهة نظر. تتقبلها؟ تتقبلها جدا بكل صدر. خلاص أجل قيم خير العالم عليه. أما من غيرك لا. بينما الحضور قادم من رائد من المسار الخارجي، الحضور القوي والدخول القوي. بهيف هل يواصل أم يأتي مباشرة؟ روك ساوند ورائد. روك ساوند ما شاء الله تبارك الله بشعار يوسف الطريف. روك ساوند وبقوة ما شاء الله تبارك الله على خط النهاية وجائزة نادي سباقات الخيل التقديرية. نفكر ولا نحلل ولا شنو نشوف أول؟ بهايف وش سوى، ولا كينجز سليبر ش فيه، ولا رائد، ولا روك ساوند ما شاء الله عليه؟ الحمد لله ما قصر، حصان زين وبطل، لكن غلب على كينج سليبر، على بهايف. على اسماء. هذا الخيل كل يجي يبي يكسب، وكل عنده شيء زين، يعني ما جاء له زين، لكن يعني توفيق الله. هي وش يمشي لك الشوط، وش شعبة الشوط، وش اللي يناسب حصانك في الشوط. كنت متأمل الشوط؟ ايه كنت متأمل من الحصان من اول ما ركض عندي. تعويض عن الاسبوع اللي طاف. الحمد لله الحمد لله. لا، هذه مو بس تعويض عن خسارة كثير، في وايد أشياء بقولها الحين. أولها أنه تغلب على أبطال، واحد تغلب على كينجز سليبر وهذه إنجاز، وكينجز سليبر يعني عور قلبي الصراحة على اللي سواه. ما في حصان، ما في شيء. من استرد أول 200 متر أبغى يتمركز، ما قدر. 800 600 قربه ما قدر. ما عجبني مرة، ما عجبني ولا كنت متحمس له. جاه سبق قوي المرة اللي فاتت أخذ منه، أي، ونسأل الله التوفيق. ما أقنعني، سبق قوي ومن قبل السباق هذا اللي خايفين منه، معناته ما كان مفروض يشارك من أساس ولا نشوفه في هالمركز. لا، بداية الشوط أول شيء، أول ما طلع المسترد بهايف جاء طلع علي يعني بوجهي، عادي حصان سريع، حديت شيء بسيط، ما يعني ابغى امشي من 1000 8 ما حصاني ما اعطاني شيء يعني، بس ما لقيت طريقه تمشي. وغير ان الصج تفاجأنا انه ما قدم شيء، اكيد تفاجأنا لو شوي من روك ساوند. انا قلت للخيال انه يمشي ورا الصراع، يعني بيصير 3 روس 4 روس، تبي سوى اللي عليه. ايه تبي تمشي وانت خليك وراهم، انتظر عليه الحصان لين تعدل. والله فاجأ الجميع سواها، وحصاني ما قصر، ولكن حصاني استرته برا لو تلاحظ من 600 و800 تقريبا، يمكن 6 7 روس على يساره، كوع ال 400 من برا مرة حيل، والحمد لله ما ابدع رايد، ابدع رايد حصان بطل يعني، الحمد لله اللهم لك الحمد، ما شاء الله تبارك الله، حصان من العام مثبت وجوده. ولكن اليوم اول مركاض كنت متخوف يعني، من اول مركاض وشوط قوي يعني، ابطال السرعة كلها في مضمار، اي نعم، والحمد لله حصان ما قصر وطمن. من كنت تتوقع قبل الشوط؟ والله كنت اتوقع حصان الامير سلطان بن مشعل، ما يحضرني اسمه، اللي كسب اخر مركاض اللي هو ماتشو. اي نعم ماتشو، لانه كسب فارق بعيد تقريبا 7 اطوار، كان برا الميزان. كان برا الميزان، بس ليش؟ شفتوا ايش صار؟ والكل تكلم، بس انا ما اعرف من وين ابتدي. خيالك شوي، خيالي ما قصر يعني، ما قصر وكنا حد شوي، ما حد على الكرباج. اذا انت يعني تعرف التحليل، انا ما اعرف، هذا الامر اتركه، ما اعرف أنا. هذا امر فني اتركه، انا ما خلى العالم اللي داخل. نبي نروح العالم اللي داخل، بس انت شو تشوف؟ كرباج، ما حده كرباج في لجنة. لا تمام، اليوم ركض تمام يعني، حتى الخيل ضربته في الاسبوع اللي فات ما قدرت له اليوم. اعتقد علي مشى ممتاز، بس علي مثل ما تقول انت كل الخيل عليه اللي طلع عليه، واللي يعني محاولات يمكن هذه اربكت الخيال شوي. ما أعرف، لما سمعت هالكلام حسيت إني أتكلم عن شوط وفواز يتكلم عن شوط ثاني. المفوض يا بالأمر هذا، المفوض مخلد صح، هو اللي راح يتخذ. بس لو هم حدينك بتصير مفوض. يعني ما حدوني، ما حدوك. تابع السباق من اوله الى الاخير واترك. من اللي حدك طيب؟ انا ما اتكلم. والله شوف، طلعت الحصان، حصانه وفرس اسطبل احمر تطلع قدامه، وهذه والله انها مو زينة يعني في السباقات يعني okay بالسباقات تسرع الشوط كذا، لكن تطلع لها ما ادري. بس اخر الامتار ما برضو علي طلع على ماتشو. وين علي؟ اخر طلع برا علي، طلع برا علي يبي حصان يشيل حصانه، ممكن خطا من علي، لكن الاخطاء واجد ترى على ماتشو. انت تشوفون خطا علي، ما تشوفون الاخطاء الثانية. دائما اخطائنا احنا واضحة واخطاء الغير، لكن يستاهل اللي الله يبارك له اللي فاز. ما حبيت اسمع من فواز هالكلام وهو يعرف ان هالاخطاء تهمنا بغض النظر عن مصدرها. أنا في شيء واحد أحتاج أعرفه من هاي البداية، هل فاطلة لما طلعت كان وخذت يعني مرت على الجميع وخذت السياج، كانت المسافة بعيدة ولا لا؟ يعني إذا المسافة كانت بعيدة بينهم بنقول عادي، لكن إذا كانت المسافة قريبة وفعلا ضايقت بيكون كلش مو بعادي. أنا ما المسافة هذه ما تبين ويانا، لازم نشوف ال side view صح؟ طبعا إيه. بس أنا أتوقع يعني حتى الطريقة هذه يعني غلط. إيه غلط. بس خلوني من فاتلة الحين، اللي صار في البداية ما أظن أنه أسوأ من اللي صار في النهاية. ما حديت حصان كرباج وطلع برا. كرباج يسار. اي بدلت يمين على طول. ليش حطيت كرباج يسار؟ والله هذه ميزة، صرت خيار احترف. When he switched to the left, I don't say, I'm not gonna say that he means to go this way. He wants to whip the horse, but if you don't have the bridle tight enough, the horse will move. طيب ليش ما اعطيت كرباج يمين؟ اعطيناه يمين. اعطيته يمين، يوم قرب لمك ماتش مور هالو اعطيته كرباج يسار. لا هو طافني بدلت. طافك؟ ماتش مور هالو وراك ما طاف. I mean, it's sometimes it's a bit uncomfortable for me to be honest. To be honest. It should be comfortable for you to say whatever you want. بنسألك عن الشغل اللي تو بس. اعطوه ايقاف يومين. اعطوه ايقاف بسبب الكرباج. انه اعطى كرباج يسار. ايه. ليش اعطاه كرباج يسار يعني؟ انا قلت مو غلط، قلت لجنة حطوا وراه خلاص. يعني حطوا بس وراه. انت تقول لو اتكلم لين بكره ما بيسمعون كلامي. اي الحين وش الفائدة من الكلام ذا؟ اي يعني عندك وجهه نظر. لا والله ما عندي الكلام. اجل مخطي. مخطي. ايه؟ والله وش تشوف انت؟ انا اشوف انك مخطي. خلاص مخطي، خلاص راح السواق. راح السواق. انا عندي انا فيني ميزة. ايش؟ طق finish خلاص. انا وعد قدام ورا ما ما طالع. قدام، طيب اللي ورا اخطيت ولا ما اخطيت؟ خلاص راح اللي صار يا رجل. حللها. انت تتقبل وجهات النظر صح؟ تقبلها قول علي تمون عليه ويمون عليك صح؟ ايه. حد ولا ما حد؟ لا والله ما حد. انا اشوفه ما حد. انا اشوفه ما حد. سالته ليش اعطيت كرباج يسار؟ يقول اذا انت خيال بتعرف. اي خلاص اذا انت مو خيال اكيد ما تعرف، احنا بعد نفس الشيء مو انا ما نعرف حنا. احنا مو خيال. احنا ما نعرف بس اللجنة عرفت وعطتها ايقاف يومين. هذا الكلام. وكأن السيناريوهات تنعاد. Oh. Yeah. I know. Sometimes, you know. That wasn't fair at all. No, I'm Not with the at prince. all. اي والله صادق. شنو هاي؟ علي الميموني المفروض يتوقف علي اكثر. الميمون وغيره كل الخيالة شهر شهرين يوصل يعني- للشط. انا تعرضت انا ادري من كذي يوم شفت أنا بهايف. انا 4 سباقات تعرضت فيها، بس مع الاسف ما حد تكلم نفس الكلام اللي امس واليوم دار. مشكلتنا عندنا الاعلام، يعني ما ادري انا يعني ما يعني بعض الاعلاميين اللي يكتب ما نبي نحط في ذمتنا، ولكن لا، انا اقول تتكلم لي يعني كمنطق مدرب من اللي صار في الشوط خطأ. شوفي لا خطأ ما في كلام. شوفي خطأ واضح. هذه ثقافة ماخذينها الخيالة عندنا، من يدخل ال 200 يطلع برا عشان اذا جاء حصان يشيله، هذه ثقافة عندنا يعني هذا خطأ. علي الميموني اخطأ خطأ. إيه لا يعني لا ما في كلام كبير. اخطأ. ترى الموضوع ما يحتاج سؤال ولا يحتاج نسأل أخطأ ولا ما أخطأ، كل شيء واضح. أنا بس كنت أبغي أسمع فواز شو يقول. لا ما في كلام اخطأ بس. Sure he admitted, but this is not the first time. انا طالبت بتغليظ العقوبة واسالي اللجنة مخلد تقولي له كم مرة جاء فواز وقال لك لازم تعدلون هالقرار النظام هذا. مخلد طبعا للحين ما طلع، ينتظرني اروح عشان ما يطلع. الخيال برا اذا ارتكب خطا يخسرني انا شوط group 1 توقفه يومين، مو صحيح. وقفه اشطبه خليه يتادب هذا. فمن امن العقوبة وش يصير؟ اساء الادب. اساء الادب. يعني فواز لو تغيرت نتيجة بهايف بتكون راضي ومقتنع؟ ما بتعترض؟ وين؟ لو تغيرت نتيجة لا بهايف في شوفي الشوط. هذا بهايف امس، شوفي بهايف امس يعني طالع يمين وحصان وراه، بس طالع يمين نفس الخيال اللي يسوونها كل مرة يشيلونه، بس ترى صارت عندنا اعتراض بالوجه، يضربك على الدربزين يسكر عليك. نفس الطريقة صار توقيف يوم مدري يومين. اعرف، بس احنا اذا احنا نبي نتكلم عن العقوبة الصحيحة او القرار الصحيح اللي كان المفروض ينخذ في ذي الشوط، زين؟ يعني انت شفت ماتش مور هالو، ترى يعني كان في مجال للفوز. لا الاعتراض كان واضح. لا ما في مجال ولا 1% للفوز. لا ما في مجال ولا 1% للفوز. هو ضارب الحصان اللي كسب راك ساوند، ضاربه قبل اسبوعين و3 اسابيع ب7 اطوال. لو تعيد السبق هو ماتش مرهول ضارب الحصان اللي كسب اليوم ب7 اطوال. والله احنا نفهم خير، يعني من 800 طالع يبي يطلع من 800 ما قدر يطوف، لا ما عنده 1% للفوز نهائي. بس كاعتراض عليه صح، الخيال سوى اعتراض عليه، الخيال يتحمل. انت بالنسبة لك كان اعتراض ما ياثر على الفوز؟ ما اثر على فوزه؟ انت لما تقولي ما اثر على نتيجته؟ I tell you the truth, he was in a better spot ever. You know, when I crossed the last 400, I asked him, I'm putting in the clear, and he started running, and then he stopped me. After that, the horse just lost the interest. But I'm sure this horse is much more better than what he ran yesterday. That was a poor fourth position. I know. For me, he's a really good horse. فوز، انت تقولي لي فوز؟ ايه. لا، ما عنده، وين فوز يا معود؟ خيل فاتحة ورايحه. اقول لك عرقله يعني الخيال. ولا عرقل نتيجته؟ لا، هذه عرقله يعني. شفتي امس يعني نومه الخيال ما فيها كلام، هذه خطا من الخيال ما فيها كلام، متعاقب عليه. بس انك تقولي لي نفس واحد اليوم يقول لي والله لو هذا كسب له، وين كسب له؟ لا. ما يكسب، لا يا اخو، عندنا نعرف الخيل اللي بيكسب بشعبته. ما أعرف، مستحيل نقدر نجزم، وحتى لو ما فاز ترى كان بالراحة بدش finish مع روك ساوند، وهذه نقطة اللجنة كان المفروض تاخذها بعين الاعتبار. والله لو في يعني شديده، عقوبه شديده، والله ما حد يكررها من الخيالات. سمعت الاشاعات في ان الامير سلطان ما يبي يشارك؟ للاسف يعني المالك يعني الامير سلطان بن مشعل، يعني المالك يعني معروف عالميا وذا، يعني ما هي بزينه تكون يعني الاسطبله الصراحه. يعني المفروض ان النادي يحاول انه يشجع ويعني يتمنى ان زي ذا الملاك يكونوا موجودين في الميدان السعودي، لانه يثرونه زي امير سلطان بن مشعل الله يطول في عمره، مالك عالمي في امريكا وفي الامارات وفي اوروبا يشارك. فلما تصير هذه ممكن انه يعني تسبب له يعني بعض الشيء اللي ما يتشجع انه يجيب خيله في المملكه، عنده خيل عالمية برا. هاي اشاعات ولا صدق ولا والله هذا خاص اقاويل؟ خاص في الامير سلطان يعني. والله ان شاء الله نقول لا، ان شاء الله. شنو قال لك هو؟ والله ان شاء الله نقول لا، ما يبصر. شنو قال لك هو؟ كان متضايق؟ اكيد طبعا، حصانه بطل وغالي عليه، يعني حتى سعره غالي مرة. حصان يحصل له الشيء هذا اكيد بيضايق. اي مالك يملك حصان غالي وثمين ومحبوب لنفسه، لما يصير هالشيء في ميدان غالي علينا ونحبه، ميدان اكيد ان اي انسان بيتضايق. ان شاء الله. سواء احنا وغيره. ان شاء الله انه لا، بس هي ايه. لا، ان شاء الله لا، ان شاء الله نقول ان شاء الله. قالها ولا ما قالها؟ ما انا للحين ما تاكدت، ما قبل الصراحة الامير، وان شاء الله انه ما. الله يبعد المشاكل. أنا وأنتم نعرف إيش كثر كل شخص موجود هني روحه وقلبه وعقله في هالرياضة، وأكيد مو بس مهم إلا واجب نسمع رأي اللجنة اللي خذت القرار. بس مخلد، ليش ما تبي تجاوب؟ مو مشغول، ما تبي تجاوب. والله مشغول اليوم، ان شاء الله الايام جاية. ما في ايام جاية، هاي الموضوع وايد مهم. مو مشغول مخلد. أنا وأنتم نعرف أنه ما يبغي يجاوب، اليوم مشغول، أمس مع صالح مشغول، وأنا أحترم مخلد وايد، وأحترم لما كان في شيء يحتاج توضيح ما كان يتردد، وكان يفهم أنه واجبه يشرح. ما بدي بس تجاوب، أنا مشغول اليوم لو سمحت، معلش آسف. عيل نسأل من اللجنة؟ نسأل اللجنة الفنية. اللي هي من يعني؟ ما يصير، انتوا ال steward، انتوا اللي تقررون. زين ما علي، بس انا ما بشيء، بس بقول يعني استاذنك انه انا بحط في الحلقة الموضوع، وان انا سالتك وانت ما اعطيتني جواب. ما عندي جواب الان لاني مشغول اليوم، مشغول معلش. راي اللجنة يحترم ايا كان، ولكن ان احنا نعلق عليه هذه حق مشروع حق اي احد، سواء اعلام او مالك او مدرب او حتى فارس. فكنت اتمنى من مخلد انه هو يعني يجاوب او يعطينا تعليق، او على الاقل ما يرفض انه هو يشرح شنو صار، لان سابقا تعرضنا حق نفس هذه الاشياء، ولما الواحد يوضح بالعكس على الاقل الشخص اللي يحس انه هو انظلم او يحس ان القرار اللي اتخذ في حقه خطأ، على الاقل يفهم ليش صار هاللون. ف من جانب القرار نفسه اللي اتخذ من لجنة التحكيم غير مقبول، ومن جانب آخر أنهم يرفضون أنهم يطلعون في لقاء يعني غير مقبول أكثر. وأنا واحدة تعبت من هالموضوع، بس باقي أقول كفو على روك ساوند اللي على اللي صاده من بهايف كمل ولا هم اللي صار. روك ساوند ما شاء الله تبارك الله بشعار يوسف طريف. روك ساوند وبقوة ما شاء الله تبارك الله على خط النهاية. الحين طلعت الرخصة؟ اي طلعت، جددت. ما شاء الله مبروك، ما قلت لنا. الله يطول عمرك. لا البطاقة في مخباتي، الله يطول عمر الامير بندر والنادي والقائمين عليه، والله يعني يوفق العموم. يعني المشكلة انتهت الحين. كل مشكلة مردها تنتهي، وكل مشكلة مثل ما يقولون ولها حل، بس اللي يختلف شلون نحلها، واللي يختلف شلون نواجهها ونتجاوزها. أعتقد الكل سمع والكل شاف شنو صار في سامي الحرابي، والكل سمع رد مخلد عليه. أنا قدمت على تجديد البطاقة وتفاجأت من اللجنة أنهم يقولون نبغاك تحط 5 توكيلات للخيل على أساس تجدد، مع أني أنا مدرب. كيف 5 توكيلات؟ ما أدري والله. كلمني المخلد قال لي، طبعا أنا رفعتها عن طريق الموقع التجديد، فتفاجأت باتصال من لجنة السباق والتحكيم يقولون لازم يجون ملاك يوكلونك علشان نجدد لك الرخصة. عنده مشكلة في المديونية ما سددها. هذا المبدأ أنا هذا ما عجبني، بحكم أني أنا كمدرب ونتائجي تشهد، أجي الآن أطلب من أي شخص يسوي لي توكيل عشان أجدد، ماني بمدرب مبتدئ على اساس انك تطلع لي بطاقة وتطلب علي شروط. انا منتهية بطاقتي، يفترض انك تجددها لي على طول. ما يقدر يسجل خيل الا يسدد المديونيه. شو الحل بالنسبة للموضوع ذا علشان ما يتكرر ويتم؟ الا حسب الله ونعم الوكيل. فلازم الحين يسددها عشان يفتح له ال system. هاي المعلومة ما كنا نعرفها ولا هو قالها. لا انا ما قلت، لانهم ما قالوا لي اساسا. ما قالوا لك؟ لا. مخلد قال ان العائق الوحيد عشان ما تطلع رخصه عليك غرامات ماليه. اي هو يقول، بس انا اقول ما قال لي. ما قال لك؟ بعد الحلقة وصلك الخبر. إيه. غريبة يعني. بعد الحلقة جاني اتصال ان فيه مبلغ مالي. بعد الحلقة دق عليك. ليش ما قال لك من اول طيب؟ كيف؟ ليش ما قال لك من اول؟ يمكن ناسي ولا شيء. غريبة صراحة، أنت ما دريت إلا بعد الحلقة. يعني والله الواحد يعني يستحي يسولف ذا الكلام يعني. عز الله، بس إنه ترفع من الأمور دي كلها، عرفت؟ لكن كان نقاشكم معه أنتم إنه يعني على التوكيلات. إيه. هو قال لنا تطرق المبلغ، طرقت المبلغ بعد الحلقة. فما هو قال لنا إنكم طلعتوا في الحلقة وجهة نظر محايدة، ان سامي الحرابي قال كذا وكذا، بس ما قال ان في غرامات ماليه. احنا نقول الله يهديه، واللي قاله هو شو اسمه شهدنا الله اللي هي التوكيلات. كانت توكيلاته عادي ما فيها شيء، يعني ليش نتطرق للمبلغ؟ المبلغ مو عيب يعني، ولا صح؟ مبلغ غرامة وتندفع وانتهى. والمشكلة انك ما دريت فيه الا بعد الحلقة. بعد الحلقة هذه هنا المشكلة. إيه. ما أظن هذه المشكلة وبس، دامك مدرب أكيد تعرف في مثل هالحالات لازم يكون عليها غرامات مالية. طبعا معروف أن عليك غرامة، يعني عندك إيقاف، عندك تحليل أو شيء، في غرامة، ما في شيء يعني مو عيب ولا غلط. صح أكيد. لكن ما أدري ليش الكلام هذا صار، لكن ما في مشكلة يعني، نقول الله يسامحه ويهديه. الله كريم. وعادي يعني ياخذها بروح رياضية يعني. هو وضح وجهة نظره انه المشكلة الكبيرة الحين الغرامات المالية، بعدها كل شيء عنده وش اللي يخليها عنده كبيرة؟ هي غرامة، هو اساسا عند رئيس لجنة. ايه صاير فيه يكون في ايقاف ولا كذا كغرامه ولا شيء مسؤول عنها الصندوق، تسدد وانتهى الموضوع يعني. قلت لكم كل مشكلة ولها حل، بس مهم شلون نواجهها ونتجاوزها الحين. يلا عاد ننتظر انتصاراتك، انا ما ابي اطول بموضوع خلصنا منه، ننتظر انتصاراتك في الميدان. ان شاء الله. موفق يا كحلان. شوط مو بأي شوط. حقيقة من اقوى شوط افراس من بداية الموسم هذا الشوط اللي اليوم ان شاء الله. وشوط غير أنه شوط أفراس إلا أنه هذا الشوط بيكون تكتيكي بحت. الله يطول، ما في شوط الا تكتيكي، الله يطول عمرك. صح. ما في شوط، ما في بس شوط. اذا صار في الشوط اوراق كثيرة. ما في شوط اخوي صالح، من المبتدئه الى كاس السعودية لازم في تكتيك. صح. اي. واذا صار في اوراق كثيرة برضه يصير فيه التكتيك اكثر ان شاء الله. يعني ونسال الله المدربين التوفيق. اليوم نشوف سلمان المنديل عنده 4 اوراق. اي. خالد عبد العزيز بن خالد عنده 3 اوراق. الله ينصرنا عليهم ان شاء الله. وعبد الله المشرف عنده ورقتين. وبين التكتيك والترشيح منطقيا اللي تكسب فيها الشيخة لاكازا تاريفة، هذه شيخة الأفراس المستوردة. ما شاء الله ما شاء الله، لاكاسا هذه ما شاء الله فرس بطلة، فرس حديدية اسم الله عليها، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، وتنحب. الله كريم، الشوط قوي، في أفلينا فرس جدا قوية وفورمتها زينة ما شاء الله، من الطايف راكضة ومتحضرة صح؟ متحضرة صح. اي بس بعد اليوم معاها عبد الله الفيروز مو بعبد العزيز. خيال جديد عليها. ايه خيال جديد، الموسى راكب الشقرة امبل مقير مرتين وكسبان عليها. فما كان ودي اغير، قلت خل الموسى ان شاء الله خل على فاله، خل على فاله يركب فرسه ويلا التوفيق. امبل مقير كلنا نشوفه بشعار البيرق، الحين بشعار خالد بن مشرف. نعم. يعني نقول اسطبل البيرق خلاص؟ والله مو بخلاص خلاص، لكن ان شاء الله لا عوده باذن الله، باذن الله. يعني خلاص مؤقتا. ان شاء نقول ان شاء الله، انا ما اقدر اصرح بس اقول ان شاء الله يعني انها يعني في رجعه له، بس هو يعني الان ما في اسطبل البيرق. يلا ان شاء الله نشوف له عوده. نتمنى صراحة نشوف لهم عوده، بس الحين مهم نشوف شنو راح يصير. استعدادا للانطلاقة، فتحت البوابات على بركة الله في ختام أشواط هذه الأمسية وإلى كأس وزارة المالية و150,000 ريال على مسافة 1800. لاف اس اي موجودة بس معقولة للحين ما فازت مع عبد الله؟ والله ابو فيصل الله يستر منه، دائما خطير في كل الاشواط، ما تدري ايش يسوي مع اي حصان او اي فرس، صعب تتنبأ منه وش بيسوي في الشوط. اكيد ما عليك من سبقها اللي راح، اليوم ممكن تسويها. صفقة ناجحة ولا للحين؟ لا ناجحة باذن الله، والخير مقبل والرب كريم ان شاء الله، جايبينها واحدة واحدة. ممتازة بس بالرياض ما قدمت مستوى زي الطايف. منافس ممكن انها تجي، ترى ما ممكن الفرس كويسة. الهقوه اكثر. هي رايحة لصالح اختها، واذا اللي مزينها شعبتها قدام. هناك متعطره بشعار سمو الامير فيصل بن خالد. قلنا في البداية الشوط بيكون فيه خطط وتكتيك وايد. خطتك اليوم ولا خطه النافحات؟ والله التوفيق عند الله، الله يجعل خطتنا ان شاء الله. الله كريم. واضح ربتنج مولدي من اللي نشوفه تبي تسوي الشوط سريع. إذا كان البطيء يخدمنا ما حطينا خيل سريعة في الشوط. ابن عبد العزيز مع كيبتو كوبا مع محمد إدهام في المرتبة الثالثة، لكاسة تريفة من المسار الخارجي تنتظر. إذا بنروح مع خطة عبد العزيز الحين المفروض نعرف شنو بتكون خطة كيبتو كوبا مع الدهام. أنا قلت للدهام امشي يعني ممشى كويس، فرسك لا تقضبها، يعني فرس اصلا هي ما تحب القضب، يعني لا جاها الرمل وقفت، اي تبي الممشى. فاليوم قلت له حاول انك تقوم كويس وتتوكل على الله. ليش ما تقول له يسرق الشوط؟ قلت له يسرق الشوط، انت كانك حاضر الخطة. قلت له ان كان ما خدمت اخوانك ولا انت ان شاء الله توصل. صح. يعني باختصار من راح يستفيد من سرعة الشوط؟ إيه اكيد كلهم يحبون الشوط سريع، اتوقع الثنتين مو بافرينا فقط، كلهم، ولكن كلهم بيعمل اللي عليه. مهم الحين نعرف شنو قال عبد العزيز لعبد الله الفيروز. قلت له طقه كويس فرسك، ومن بعد الثمان قربها درجها واحدة واحدة، والست زود شوي بس، وقلت لا تشوح واجد لان استردها برا. ما قلت لي شوف لك عسى تقريبا؟ لا والله، لا مشيت مش معي. لا والله، ما هذه ما بعندي ترى، مو بعندي مرة. انا اتوكل على الله. تكتيكك بالشوط؟ تكتيكي على مستوى خيلي. حلو. امشي مع طيب امشي مع لاكاسا، ممكن لاكاسا اقوى من خيلي. اليابانية قادمة هنا في هذه الأمتار المميزة، سلتر قادمة مع محمد الحبيب في ثالث المراكز، هنا كيبتو كوبا بشعر خالد مشرف. من اللي نشوفه الحين واضح الشوط لعبد العزيز بس. مين فيهم، فالينا ولا امبلم؟ الاسطبل ما يفرق، اهم شيء بس الاسطبل. عبر المسار الداخلي والخارجي ايضا تبدا في هذه الاثناء رقم 10 فالينا مع عبد الله الفيروز من المسار الخارجي، لا كاسا تاريفا ولكن كيبتوكوبا تقودهم من المركز الاول. ثلاثي خالد مشرف في هذه الاثناء وفي هذه اللحظات، امبلم جيرل وايضا كيبتوكوبا وافالينا. هنا الثلاثي المميز، هنا أفالينا اليابانية جتكم، ثلاثي اسطبل السيد خالد بن مشرف بن مطلق، ثلاثية قادمة، ثلاثية على الانتصار، لم يكتفي بالأول والثاني بل حضرت الثالثة أيضا. امبلم جيرل مستوى مميز، مستوى كبير، مستوى رائع. إذا بقول شيء بقول خطة محكمة، بقول أفالينا بطلة، بقول اليوم يوم عبد العزيز. أول ثاني ثالث. اي والله الحمد لله، اليوم حتى الخيالة مشوا على الكلام، وفي منهم تصرف من نفسه تصرف صح. عبد الله فيروز، عبد الله والموسى كلهم تصرف سليم. بس ما شاء الله أول ثاني ثالث. اي والله الحمد لله. يعني أفالينا اليوم بيومها. أفالينا لا جت بيومها الفيروز، ما ودي احقر الخير، بس أفالينا لا جت بيومها ما شاء الله بطل. ما شاء الله. والله أفالينا لها مكانه خاصة عندي، وانما دائما ودك الوجه الجديد انه يبرز مثل امبلم جير. الحمد لله صالح وربع الطول ترى المركز الاول جايتنا من دبي عرفت الفرس للحين ما اخذت على جو سباقات، والحمد لله يعني كل سباقين مكسب، واليوم اول اختبار له. كنت متوقع اول ثاني ثالث، كنت متوقع المنافسة بتكون بين افالينا وامبلم جير ولا كاسه ثريفه. افالينا متوقع تكسب باذن الله، كنت املي بالله كبير انها بتصور. ما خفت من كاسه تعريفه. شوف ما في شيء اسمه ما خفت، فرس بطلة انا اقول لك توقعاتي، فرس بطلة وبتحطها بالحسبان 100 مرة. اكيد. هذه ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يبارك الفيحان وعياله، فرس فوقانيه. يعني حتى اليوم بعد خسارتها لا تغفل عنها في السباقات الجاية، ممكن تجي افضل من كذا. صح. بعد سباقها الاول صارت لها وعكه وتاخرت 2.5 شهر. الخيل ما تقعد 2.5 شهر ما تركض، فلا لعل في الامر خير. This is a very strong filly and I think she's healthy. She will come back. Yes, she will come back. She's champion. وفرس بطلة تبقى بطلة يعني. ولاف اس اي خامس، بس توقعنا منها اكثر. مو زين، انا قاعد اسمع لك اقول زين وجاي خامس. دعساتها يعني مو بزينه. والله ما ادري، الفرسيه اصلا كذا كسوتها في الطايف ما تبدل الفرس. هو صادق الله يطول، هو صادق، هو كان فيها عظم يا طويل العمر كوينه، وكوينه العظم الثاني، وان شاء الله وجاهزة ان شاء الله. ذكرت انك تحضرها للايام الجاية. للامسيه ان شاء الله. امسية كاس السعودية؟ لا، للامسيه كاس الملوك. كاس الملوك ترى ما باقي عليه وايد، والاحمر مثل ما تعرفون يبي ينافس في كل الاشواط. الحمد لله احنا يا رب لك الحمد متفوقين في الانتاج المستورد، بس الحلقة الضعيفة عندنا الافراس. إيه. ولو في اس اي بنقول هي الامل. والله ان شاء الله هي، وبيطلع خير. لا ما يحتاج ننتظر، لأن أفالينا صارت للأحمر، وهذه خلاصة الكلام. نحتاج نشوف الأسماء كلها. جريت سكوت حصان يعني بطل، يعني والله لو نجامل ما فيها مجاملة، والخيل معه كلها ابطال، والله كلها ابطال، بس حصان فرض نفسه. يعني قول ان شاء الله انه عندك جريت سكوت ان شاء الله، وان شاء الله مرشح الاقوى، وان شاء الله انها عنده. ما يحتاج، ما فيها كلام، جريت سكوت يعني هو راس الشوط. شوفي خليني اكون واضح وياك. جريت سكوت اذا ركض مركضه اللي فات ايه يخسر. معقولة؟ جريت سكوت ما شاء الله مستوى، صار جاي ثالث في كاس السعودية، الله يستر عليه. كريت سكوت بطل ما فيها غبار مرة. يعني اي واحد بتروح الحين بيقول لك ترشيح جريت سكوت. حتى الناس اللي مشاركة بالشوط بيقول لك انا رشح يعني جريت سكوت هو راس الشوط. ولا بتشوفون احد غيره؟ مع إيماريتس كرنسي. أم جريت سكوت يتقدم من المسار الخارجي بكل تميز. جريت سكوت الاسم الأبرز، الاسم الأكبر، الاسم النخبوي، ما شاء الله تبارك الله. النخبة جريت سكوت سيد النخبة، ما شاء الله تبارك الله، يصل أولا إلى خط النهاية. صدق كلمة بطل قليلة في حقه، بس مفروض جريت سكوت يفوز مرتاح أكثر من كذي، أبعد من كذي. هاي كم طول؟ هاي فيها كم طول؟ اتوقع فيها 3 طول ولا طولين؟ جريت سكوت بطل، صاقع في الاسترد وضرب ضربه قوية في الاسترد، نفس في الاسترد، وحتى اني قلب في الاسترد قلت انا ممكن اتاثر عليه. ايوه هذه من ضربته في الاسترد واثرت عليه اكيد. الحمد لله اني ما شفته، كنت في المسجد، بس عاد كلمني الامير يقول الحمد لله على سلامه الحصان، يعني الحمد لله. شلون رجع في الدم؟ ايه الدم، وصورناه للجنة على اساس يصير فيه له تاخير، يعني هو انا عارفه هو دائما يعصب في الاسترد، بس تاخروا عليه هالمرة. يبي الممشى الله يستر عليه. قل ما شاء الله، ما شاء الله، قلت الله يستر عليه. حتى حصان بسم الله عليه يعني معي نشيط، ويوم طلبته بسم الله عليه لبه معي على طول، فبس ان الشوط ما قام فيك السرعة فتضايق شوي في المسك، بس يبي يرتاح. الله يعني لو يجي شوط اسرع من كذا يرتاح احسن. بس شوفوا فرق عن الشوط ذا عن الشوط اللي طاف، يعني الشوط ذا شوي حثيته شوي، مشيت مع الخيل، في خيل كانت متضايقة. الشوط اللي طاف كان مرتاح. شوف مع عبد الله العوفي. وعليه وفيه كان فيه ثقل، واليوم بعد فيه شوي ثقل. قلت لك انا اذا ركض المركاض الاخير كان كسر الحصان، بس الحصان كان تجهيز اتوقع. بس يبي شوط يحتمي له عشان يرتاح هو بسم الله عليه، لان لو فرطت مشيته قدام مو مخلينك الشباب ايه يقومون معاك، لازم تهدي الحصان عشان يعطيك في الاخير. فهذا اللي صار مع جريت سكوت، بس هذا اللي خلاني باخر شيء اني احثه. عنده هزيان ابو فيصل. ان شاء الله باذن الله، هم جايبينه واحدة واحدة يعني. مراكيضها الجاية وين؟ هو بيعلمنا. اليوم ما علمك؟ لا والله نتكلم جد، هو بيعلمنا، نشوف حالته واكله وواسه ومزاجه واموره. كاس الملك؟ لا ما اظن يكون كاس. ما نمدي الكاس. وما تحس ان ذي ابو فيصل اشواط عادية؟ وين يا ابوي؟ اشواط عادية على يا اخي انت وراك كل شوي تطب في الناس اشواط عادية، يا اخي اللي معنا كلهم ابطال والله العظيم. اي بس جريت سكوت بطل، يعني جريت سكوت ممثلنا. ما هو براكض، البطل بعد راكض معه ابطال يعني. صح. أيه؟ بس انا اشوف كجريت سكوت بطل انه يمثلنا. اشوف انها اشواط عادية ذي. لا بيجي حصاننا جايبينه واحدة واحدة، والحمد لله على سلامته. شفتوا اللي صار له وشلون فاز؟ كذي يكون البطل، كذي يكون الحصان اللي الكل يراهن عليه. ما شفت الشوط اخر شيء؟ وين؟ لا ما شفته، بشوفها الحين، بشوفها. جاء والله شوي حصان فواز. وين؟ مرات كرانسي. والله حصان بطل، انا كنت خايف منه. نرجع شوي احسن. تحس في نقطة ضعف عند جريت سكوت ممكن الخيل الثانية تلعب عليها اليوم، ولا جريت سكوت؟ جريت سكوت. شوفي خليني اكون واضح وياك. ايه؟ جريت سكوت اذا ركض مركاضه اللي فات ايه؟ يخسر. شلون؟ يعني المركاض الاخير مو مركاض حصان، لان حصان ممكن تجهيز. شلون يعني نفس المركاض الاخير؟ شنو تقصد؟ المركاض الاخير حصان جايب يمكن دقيقة و40. okay. عرفتي؟ ايه. وما قدم مستوى الحصان قبل هالمرة، كاستر الوقت دقيقة و36. يعني من قبل حصان ممتاز، لكن بس اتوقع انا ان ذاك اليوم تجهيز لهالسباق هذا. اتوقع الله العالم. طبعا هو حصان يعني افضل من الخيل هذه ما فيها كلام. وحصانك؟ حصاني maiden، انا تو متحسن، حصاني تو كسبان. يعني اذا يا ثاني ادى المطلوب منه اليوم. حصاني كثر خيره انه يعني يشارك مع جريت سكوت الخيل هذه. وحصان قدم مراكز كلها اللي فاتت يمكن 4 win او 3 win، يعني حصان مراكزه كلها زينة. اليوم ما في شك داخل احنا نبحث عن المكسب. لكن اذا غلب قدامه بطل، واذا انغلب غلب البطل. صح. صح؟ اي اتفق 100%. وصدق في هالشوط حصان فواز قدم مستوى، يعني تشوفونه من البداية كان ماشي مع جريت سكوت راسه براسه. About Emirates because he did good against Great Scott. Yeah. No, he did very well. Yeah. You know, the Great Scott is the champion horse in Saudi Arabia. He's the race is very tough. You know, the horse. I tried to come with him from after 800 meters, but Difficult. It's nice horse. And he went very smooth today. Yeah. Yeah. Yeah, because my horse he finished run, finish with stamina. Yes. But the another horse, very good. ولو هو حصان عادي ترى ما كنا شفناه ثاني، لكن احنا الحين عند كلمتنا يعني اللي خلف البطل بطل. إي طبعا انا ايش قلت لك؟ قلت لك اذا غلب جريت سكور ضارب له بطل، واذا انغلب انغلب من بطل. بس ممكن نسأل من الاسماء اللي موجودة في الشوط نستغرب انه ما موجود حتى في الخمسة الاوائل. والله نيكولاس مشى زيادة يعني، وهو اللي المفروض انه يجي في الميزان. شلون نيكولاس اليوم؟ والله مو زين. ليش مو زين؟ بس يقول الخيال طاح على برا، ان شاء الله نحلها بسيط. نتمنى حلها بسيط لأن لويس كان يعاني معاه، بس رغم كل ذي ده افضل من قبل، افضل من قبل الاداء. المفروض وين يكون؟ يكون من ضمن الثلاث الاوائل. هو شنو اللي ضره بالضبط اليوم؟ ما ادري والله شو المشكلة بالضبط، واشوف يصير مشكلة في المستشفى. ان شاء الله انها خير بسيطة ان شاء الله. يعني المشكلة في الحصان نفسه. اي مشكلة في الحصان. Okay. الحصان ما ادى اليوم نهائيا، ما ادى. الحصان ما ادى اليوم نهائيا. لكن ان شاء الله خير، الايام القادمة تصير اجمل واحلى. والايام اللي طافت صج ما شاء الله وايد تغير من لما كان مع فواز ل ما خلاص خذ قرار. فواز مدرب كبير وناصر، ولكن حصل له ظروف عند فواز. لا عندي بداية ركب مراكز زينة، بعدها الحصان جته ظروف، الحين اموره زينة ان شاء الله انه يكسب. اموره زينة لان المدرب الجديد سوى اللي يحتاجه نيكولاس، تحس؟ وانت كنت تشوف اشياء غير يحتاجها نيكولاس فما اخترت ان انت تسويها معاه؟ ممكن شنو يضحكك فواز؟ ها؟ لا بالعكس، مدرب ممتاز والحصان زين. ما تحس انه معاك بديت تاخذ معاه القرارات الصحيحة اللي نيكولاس يحتاجها؟ بخصوص اشواط، بخصوص مسافة. ممكن بعض الاحيان يكون الراحة لها اكثر افضل. كانت الراحة لها اكثر افضل. والحمد لله حصان ان شاء الله والايام الجاية بيصير افضل وافضل. ممتاز، بس الحصان راح سباقات قوية عندي ما ارتاح. تحس خياراتك معه كانت خاطئه؟ ما شوي المالك يعني زعل وشاله؟ لا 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 لا, لا. المالك اقرب الناس لنا يعني، صديق وحبيب بالعكس، لكن يعني كنت اشاوره في السباقات الكلاسيكية وكان يدخل فيها يعني كاس على طول السباق، دخل كاس ولي عهد وراح كاس الملك وكاس الملوك. كاس ولي العهد ما كان مناسب بالنسبة له، المسافة ما كانت مناسبة بالنسبة له. المالك هو اللي طلبني. هو اللي طلب. اي والله وديته، هو نفس المالك هو المدرب هو اللي طلبني. تكفى يا ابو ناصر، قلت يروح مع 2004 يروح. ودينا 2004 ركض زين، بس مسافة يعني ممكن وقف اخر 100 200 متر، بس اخذت منها طبعا. عنده خيل هو فتح اسطبل، الخير مفتوح يعني، مو ضروري يكون عندي انا. مدرب خيلي. ليش اشيله من فاز؟ مدرب خيلي. خيلي كله سحبها من المدربين كلهم. بس قرار زين لانه يعني فعلا نيكولاس تغير. وخسارة ما حصلت بعد مدربه حمد السرور، كنت ابي اعرف شنو تغير فيه اكثر، لكن من رجع اليوم؟ اليوم كار بلانكو نقول عوده. ما تدري يا صالح، هذا حصان كان عنده مشكلة في حلقة وسوى له عملية، هل العملية تنجح ما تنجح؟ يعني المؤشرات جيدة. شفت؟ وانت سالتني في الطايف وقلت لك ما هو وقته، الحصان كان عنده مشكلة فما كنت احب اقولها، بس بعد ما صارت العملية وتاكدنا خلاص الحصان هذا وضعه بعد الطايف. ايه فما ندري، هذا ثاني سبب. يعني بنشوف مع الايام الجاية هل انه يتحسن، هل هو لو راح ما خفنا ما ودنا هالمسافته، ما ندري يا صالح هل هو بيدعس، لان عادة الخيل يسوي لها الحلق ذي احتمال انها ما تدعس البعيد، فاليوم جربناه وبنجربه ان شاء الله في سبق ثاني وعلى الله وعسى ان شاء الله. واذا نجح ان شاء الله نقول الوعد كاس الملك. وان شاء الله عادة يا صالح النسبة ضعيفة اللي تنجح، لكن هذا بيد الله سبحانه. استفت بالهم ولا ايش؟ ايه لكن عادة لكن هذه كلها بيد الله، هذه في علم الغيب. ولكن اليوم مرتضى كان مرتاح، جيد، وضعه جيد، لكن احنا انت لو تلاحظ انه ما سوى فيه الجوف الا 300 متر. وكار بلانكو حتى لو كان في أعز حضوره بنقول سيد الميل جريت سكوت. الاسم الأكبر، الاسم النخبوي، ما شاء الله تبارك الله، النخبة النخبة، جريت سكوت سيد النخبة، ما شاء الله تبارك الله. تجي بلا سبب على ما اعتقد، لان ما في اي يعني في شيء يجي بدون سبب. كل شيء بسبب، هذه ما تحتاج نقاش. في مواضيع نحتاج لها جواب. اعتبارا، شوف نقطة اعتبارا. حلو. سواء كان الجواب متعب أو مرهق أو في خطأ صار وشرحه أصعب والسكوت فيه أأمن. ردوا كلام كثير ورفضوا الاستئناف. أنا صراحة ما ودي أدخل بالماضي، لكن هذه تعتبر من الحاضر بالضبط، لأن للحين ما انحلت. بي الوقت اللي بتضطر تجاوب فيه على كل شيء مضى وراح. لكن المشكلة أن لما أخطي آخذ الكف كفين على قولتهم، الصاع صاعين، يعني حرام. وقلت لكم من البداية الكلام يحسم والسكوت يفتح ألف باب. أنا ضحية الإعلان هذا. في النهاية كلن عنده خيار. فالنهايات ليست إلا بدايات، ولكل سباق بداية أخرى عند أهل الخير.